السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخصوص أسئلة الكيمياء الدور الأول دفعة 2025، بغض النظر صعبة سهلة مطولة، احنا عندنا طلاب تشق القاع وتجيب 100، وهذا الشيء بعدين راح يبين. أنا بس دا أحكي على جزء معين بالأسئلة. احنا متفقين إنه آلة حاسبة ما تطب للامتحان، وأنا ويا هذا القانون. لكن السؤال السادس جذريا ماكو، ليش؟ يعني الطالب لما وصل للسؤال السادس هو ترك سؤال ووصل للسؤال السادس انجبر يحله. اخر شيء بعد خلص الوقت بقاله ربع ساعه نص ساعه يا دوب يحل السؤال السادس ويراجع ويطلع. وصل للسؤال السادس دا يحل، قبل الاخير يحتاج جذرين، جذر ال1.8 وجذر ال1.2، ما لقاهم بالسؤال. تدرون الطالب ايش راح يسوي؟ ما راح يقول انه نسوا بالوزاره ينطوهن خلي اجي احلل واطلع قيمه الجذر، ما راح يقول هيك، لان هذا السؤال نفسه بغير ارقام اجى بسنه وزاريه سابقه منطين جذور، هاي السنه ماكو جذور، راسا قال لك هذا السؤال مو هو، الخطا من عندي، انا ما اعرف احل، مسح الدفتر وطلع. هاي عوائل كامله انهدمت بسبب نقص الجذور. مع السلامه.